بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم يا متابعين الكرام. إن شاء الله كل عام وانتم بخير وصحة وسلامة. إن شاء الله سنة خير عليكم وأمن وأمان يا رب العالمين، وتحقق بها كل أمنياتكم إن شاء الله بعون الله. حبايب قلبي، إن شاء الله اليوم راح نسوي طريقة شوي الدجاج جدا جدا طيبة، وطريقة يعني شغلكم خيالية. هنا أنا حبايب إن شاء الله طريقة تعجبكم. خلونا نبدأ بسم الله ونصلي على الرسول بالمقادير والطريقة. بالبداية هنا أنا حبايب عندي دجاجة أكيد، وهنا أنا عندي سفن، قطية السفن هاي سفن آب. عندي هنا الدجاجة طبعا منظفتها أو تنظيف مالتها يكون براشي، وسبق أن قدمت هواي التنظيف للدجاج. هنا ليمون، ثوم 5 فصوص مهروسين، وبصل عدد 2 مهروس. بالنسبة للبهارات عندي بابريكا، زعتر، بهارات دجاج، فلفل أسود، ونعناع. نعيد: بابريكا، زعتر، بهارات دجاج، فلفل أسود، ونعناع. واضحة إن شاء الله الطريقة. أهم نخلي ونشوف يعني مقادير أفضل. هنا حبايب عصير ليمون، عصير أورنج، هنا بصل يعني بارشته. تقدرون تخلون بصل باودر وثوم باودر، بس يعني الطازج أفضل. وهسه الحمد لله متوفر كل شي بالأسواق يعني، ورخيص الليمون والبصل والثوم. وتطي نتيجة طبعا أفضل لأنه طازجة مثل ما تعرفون. البهارات أخليها كلها، وهنا أنا أخلطها مع بعض. وهنا أنا راح يجي إن شاء الله أخلي حبايب قلبي ما ذكرته بالفيديو، أخليه ماجي. اللي يحب يخلي ملح هم يخليه. هنا أنا ماجي يعني طعم طيب. وهنا أنا بطل الفيلم مالتنا هو السفن، أخليه وطيت السفن وأخلط المواد كلها. وهنا أنا حبايب الماجي يعني شفته مي يعني ملح كلش. هسه إن شاء الله راح تشوفونه هم أخليه شوية ملح يعني قليل هيك رشة. المهم هنا حبايب عندي الدجاجة مالتي. إذا تقولون مثلا الراشي غالي وواحد يجي يغسل بيه أو فشي، تقدرون تخلون خمرة حبايب قلبي، خمرة العجين أو طحين، تفركونه هيك فركة وحدة، وتغسلونها بمي وتنشفونها، هم تقضيلش على كل الزفر. هواي طرق تنظيف الدجاج، وهاي يعني قدمتكم 2 من عدهن. هسه إن شاء الله حبايب الدجاجة مالتنا أثقبها، أتشكشكها، شو تقولون انتو عليها، من كل مكان، وتحاولين انه العظم اللي موجود ايضا تجرينه. هنا أنا الصدر اسويه بهالشكل هذا، وارجع الجلد حبايب بهالشكل على مود تدخل كل التتبيلة بالدجاج. وإذا تشوفون أنا دائما أشيل الأطراف مال الجناح لأنه هي سبب الزفرة، والمؤخرة هم أشيلها. يعني أكو أشياء هواي بالدجاجة لازم تتخلصي من عدها لأنه مزعجة، منظر مو حلو، وتسوي زفرة بنفس الوقت. هسه هنا أنا أثقبها أيضا من يعني الداخل بهالشكل هذا، وأجي أخليها بالتتبيلة مالتنا بهالشكل بحيث الداخل كلها. إذا شفتوا يعني تحتاج بعد سفن يعني خلوه، وإذا يعني أكثر من دجاجة أكيد تحتاجون يعني أكثر سفن. هسه هنا أنا أحاول إنه أدخل كل التتبيلة بيها، وهاي التتبيلة أخليها على الأقل 6 ساعات، ممكن تخليها ليلة كاملة بالثلاجة تطيش نتيجة أفضل وأفضل. هنا حبايب يعني هاي الجهة تكون اللي فوق، والصدر يكون لجوا، يعني من تخلينها بالتتبيلة بهالشكل هذا هيجي تداخل التتبيلة أفضل يعني من ما تخلينها على الظهر بهالشكل هذا.
وأحاول إنه شوية أجيب من تتبيلة أخلي فوقها، وراح أغلفها بلايلون وأتركها هنا حبايب. طبعا نفس الليمون اللي عصرته، يعني هاي إضافة بكيفكم، بس شنو يعني دائما العطر مال الليمون يتركز بالقشر مثل ما تعرفون، فأخليه هيجي فقط يعني بالتتبيلة، ما أشوي وياه. يعني هاي من أطلع دجاجة كلها تخلص من عنده. وهسه حبايب قلبي هاي تتبيلتنا واضحة وبسيطة وسهلة. هسه إن شاء الله راح أغلفها وأخليها إذا من 6 ساعات، وإذا كنتي يعني ما مستعجلة عليها الأفضل إنه تخليها ليلة كاملة. طبعا هنا للأمانة حبايب أنا ما خليتها ليلة كاملة، يعني سويتها الصبح سويتها على العشاء. هنا بعد ما اتبلت، هسه إن شاء الله راح أتخلص من هذا مبروش البصل والثوم كله، يعني هيك أتخلص من عنده. والقشر شوفوا لونها شلون تغير يعني من التتبيلة، وهي بعد ذابقت مثل ما قلت ليلة كاملة، بعد أفضل وأفضل، وحتى ما تاخذ وقت بالشواء، وتقدرون تشوونها على الفحم. هسه أنا إن شاء الله اليوم راح أشويها بالفرن، يعني بالفرن عادي. هسه هنا راح أخليها طبعا على درجة حرارة 200 درجة مئوية، أخليها الفوق والجوة. قبل ما أدخلها الفرن لازم يكون حامي كل الزين، لأنه تيبس الدجاج لازم قبل ما تدخليه الفرن يكون حامي. هسه هنا حبايب قريب، يعني هي تقريبا هسه استوت. قريب ما تستوي، شوفوا الدهن اللي طلعته هي من نفسها. انتم مثل ما لاحظتوا أنا ما خليت أي زيوت بالتتبيلة، هاي الدهون طلعت من الدجاجة نفسها. فأجي يعني قريب ما تستوي بفرشة آخذ من الدهن مالتها وأدهنها هيج قليل وأرجعها ماكو يعني دقايق للفرن. وشوفوا هذا حبايب اللي على الوجه هذا مو حرق، وإنما المادة الموجودة بالسفل، لأن تعرفون هو يحتوي على سكر، فهيجي صار لونها يعني بس الجلد. شوفوا بس الجلد هيج بيه يعني قرمشة حبايب. أريد أقول لكم هنا دجاجتنا استوت وانتهت وقدمناها لكم. وشوفوا شلون يا جماعة الخير الذوب، باعوا شلون، والله الذوب وطعمها جدا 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 طيب، وماكو يعني مثلا طعم سفن أو فشي، لا، مجرد إنه خلالي اللحم يذوب ويستوي كل الزين. هنا حبايب قدمناها مع البطاطا الوجز، وهنا السلطة، وهاي الحمص بطحينه هسه إن شاء الله بالفيديو اللي بعده أسوي لكم إياه. حبايب قلبي هنا انتهى فيديونا، إن شاء الله تجربوها الطريقة وتعجبكم. اللي وصل هنا نقول له لا تنسانا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. اللي يشوف أي فيديو من فيديوهاتي أو هذا الفيديو لا ينسانا باللايك حبايب. ترى اللايك ببلاش حبايب والله. وإن شاء الله على سنة 2021 تكثرون من اللايكات من المشاهدات على مود نقدم لكم إن شاء الله كل ما هو جديد. إلى هنا أترككم في حفظ الله ورعايته، مع ألف سلامة.